غرد مقتدى خلنا نرفع الرايه ونشيع العروق المالهم مدام انت عدل كل العراق بخير كلها طبيج ريش وانت تتشايه المبرر مالك تحب الحسين شلون وانت بالعرك ما عندك بعد ما اسمع ما عندك حكايه اذا مالك انسان يقودك بديوان ترى عندنا النجف مصدر الحكايه اذا مالك انسان يقودك بديوان ترى عندنا النجف